راقص التنورة أو اللفيف لازم يكون صحته كويسة عشان يتحمل اللف والدوران لساعات طويلة، فما بالك بقى من عبد الله اللي تعلم اللف بالتنورة من سن 5 سنين عشان يساعد والده. عبد الله عنتر نمط جديد معانا النهارده في نبض الشارع. قول لي بقى عبد الله، انت عندك كام سنه دلوقتي؟ 8 ونص. ترقص بقى التنوره وبتلف بقى لك كام سنه؟ بقيت من 3 سنين. 3 سنين بس. انا عندي كنت عندي 5 سنين. اول ما ابتديت تتمرن كنت بتتمرن ازاي وبتاخد وقت قد ايه في التمرين؟ نص ساعه. يعني انت دلوقتي بقى ممكن تلف قد ايه متواصل من غير ما توقف؟ ممكن 3 ساعات 4 ساعات كده. ما شاء الله. انت في سنه كام؟ انا في سنه رابعه. طب لما بيكون عندك حفلات بتذاكر ولا بتذاكرش؟ بذاكر لما اجي. لما ترجع من الشغل؟ او الصبح اصحى بدري واذاكر وبالليل اروح شغل. انت بتشتغل كمان في ايام الدراسه؟ مبسوط؟ الحمد لله. اصحابك بقى لما بيشوفوك بقى نجم كده وانت بتعمل حاجات ما بتقولش اصحابك ان انت بتشتغل لفيف تنوره؟ ليه طيب؟ بتكسف عندهم ان انا بشتغل، يعني مفيش عيال صغيره تشتغل من صغرها. ليه؟ في عيال صغيره تشتغل من صغرها؟ ايه اللي بيخليك مبسوط؟ الناس تفرح. انه ايه؟ الناس تفرح. يعني انت بتبقى مبسوط عشان الناس بتفرح مش كده؟ قول لي يا عبد الله، بابا عيان بقاله قد ايه؟ مش عارف، سنه او سنتين مش فاكر. وانت ابتديت تنزل الشغل بعد هو ما عيي صح؟ لا، من قبل؟ اه. طيب وانتوا يعني انتوا كان في فتره ما تيجي نقعد هنا؟ ماشي. قول لي بقى، انت كان في فترة بتنزل انت وبابا مع بعض الشغل سوا؟ وكان الناس ساعات بننزل حاجات انا والناس تانية. وكان هو برضه وبابا بيلف معاك وكده؟ لا، كنت انا اللي بلف برضه. ده ايه ده، بعد بابا معي ابتديت انت بس اللي تلف؟ انما قبل كده لا. وساعات برضه يجي لنا شغل عايزين السيدي تنورة كده، نجيب ناس نجيبهم وننزل انا وابويا والناس تاني. قول لي يا عم هنتر، عبد الله ابتدى يلف وعنده كام سنه؟ انا عبد الله ابتدى يلف كده وعنده بتاع 5 سنين كده. 5 سنين. وانت شفت فيه موهبه ولا هو اللي قال لك عايز يلف؟ لا، هو اللي عايز. بدا ما يشوفني واستقراره كده لقيته وهو واقف مع نفسه كده بيلف، بيقول لعبد الله انت بتعمل ايه؟ انا بلف تنور. ابتدى هو ينزل يشتغل بعد انت ما تعبت وجات لك الجلطه دي؟ لا، ولا بدأ من قبل؟ لا، كان بيشتغل معايا برضه يعني، كان بينزل قبل الجلطه. كان بينزل معايا وبتاع مش عارف ايه، فلما انا تعبت بدا هو بقى ايه، طبعا انا قعدت، بدا الناس بقى تطلبه وتشاف، فبقى اخويا ياخده ويوديه هنا ويوديه يعمل حفلات كده. هو عبد الله عنده كام اخ؟ عبد الله عنده اخ، عبد الرحمن. اخ واحد. اخ بس. واحد عبد الرحمن. وعبد الرحمن كمان بيبتدي يعمل حاجه ولا لسه؟ بيحب يتعلم من عبد الله شويه. عبد الله بيحب يعلمه شويه. بينزل برده معاكوا الشغل عبد الرحمن؟ لا، ليه الاول ممكن مثلا حفله ايتام بتاع مش عارف نعمل له مبخره صغيره كده على السلو هو يفرح العيال. هو انا سالته بقول له انت ايه اللي بيعجبك يعني في الشغل؟ قال لي ان الناس بتفرح. هو بيحب يفرح الناس. طب انت مذاكرته، هل انت مهتم ان هو يذاكر؟ انا قلت له التنوره دي حاجه والمذاكره دي حاجه، يعني المذاكره دي اهم من التنوره. التنوره دي تاخدها كهوايه كحاجه حلوه بعد الدراسه وبعد المذاكره وبعد الحاجات، يعني نمره واحد الدراسه والمذاكره. انت كنت بتشتغل ايه جنب التنوره؟ لا دلوقتي حاليا قاعد. دلوقتي حاليا يعني ما فيش مصدر دخل بقى وكده؟ مفيش. بس كان مثلا عبد الله ربنا بيكرمه في حفله في شغل بتاعه. عمر ما خير الشغل عن الدراسه، الدراسه دي نمره واحد بس. وسط ما خافش عليه من الوسط والناس مش خايف عليه عشان الحمد لله ايدي في ايديه، يعني ايدي في ايديه. ما تسيبوش لوحده، انت دايما معاه في كل الحفلات. ما تسيبوش لوحده. بتكسب فلوس كويسه التنوره؟ مش، لا ما بتكسبش فلوس كويسه؟
طب انت ليه بتلعب؟ ليه بترقص تنوره؟ عشان حلوه وبحبها. ومش عايز نفسك كده تبقى راقص تنوره مشهور والتنوره تجيب لك فلوس كتير؟ لا عاوز. مش كده؟ قول لي بقى بتحلم بايه يا عبد الله؟ انت بتحلم بايه؟ بتحلم بايه؟ نفسي اسافر. تسافر فين؟ اي حته. زي ايه كده؟ قول لي. طيب ونفسك لما تكبر تشتغل ايه؟ برضه بتنوره. تفضل برضه تشتغل تنوره؟ طيب انت بتذاكر دلوقتي وبتدرس، عايز لما تخش الجامعه تخش كليه ايه؟ شرطه. عايز تبقى ضابط شرطه؟ ها؟ عشان ايه عايز تبقى ضابط شرطه ليه؟ كده. ايه الحاجه الحلوه في ضابط الشرطه يعني؟ عشان احمي مصر. عشان تحمي مصر؟ بس انت عارف ضابط الشرطه مش هينفع يرقص تنوره؟ ليه؟ ما هو ما ينفعش. عمرك شفت ظابط شرطه بيرقص التنوره؟ ليه؟ بيلف بالتنوره؟ ليه؟ يعني ممكن بعد كده ممكن يبقى في المستقبل في ظابط شرطه في مصر بيلف بالتنوره. هكذا عبد الله نفسه يبقى. عبد الله موهبه جميله جدا، طفل عنده 8 سنين ونص عنده احلام لمصر، تخيلوا ان هو بيحب التنوره جدا وعايز يبقى راقص تنوره حتى بعد ما يكبر. من ضمن احلامه انه يبقى ظابط شرطه. وليه يبقى ظابط شرطه؟ علشان يحمي مصر. نموذج عبد الله، الاطفال في مصر بيشتغلوا وعندهم احلام كتيره قوي، اتمنى انها كل احلام تتحقق ان شاء الله. مش كده؟ كل سنه وانت طيب. بعد قليل رسام الاطفال وليد طاهر يجسد احلام الاطفال بالريشه والفرشاه.